لا سعيده، مرحبا بك. بارك الله فيك، شكرا. السلام عليكم. جينا نتفرجوا في المهرجان ونشاركوا معكم الحفل ديال السي سيمو حنا فرحانين بك لاله سعيده. وحنا فرحان، بارك الله فيك. اخوان، عيوش تلاحظوا اخت سعيده. لاله سعيده، واخا الحاج. شوف. لاله سعيده، المغاربة بطبيعة الحال والعالم كله كيتضامن بطبيعة الحال مع اشرف حكيمي. اشرف حكيمي اللي هو ولد مدينة القصر الكبير، وتم الاستقبال ديالو استقبال تاريخي بطبيعة الحال. شنو تقدري تقولي لنا على الابن ديالك بعد الاشاعات اللي مطلوقه؟ انا لا غادي نقول الابن ديالها راه الان كيعمل التمرين، كيمارس الرياضة ديالو، كيستعد باش يدخل الموسم، باش يعاود يرجع الطبيعة ديالو اللي هي كره القدم. كان تقاس من رجلين ديالو، كان سعيد رجلو كان تقاس، الحمد لله دابا تشافى وراه بخير. دابا كيعمل التدريب، كيتدرب مع الفريق ديالو، والامور كما تلاحظون. اخت سعيدة ما مسوقاش لهادشي. انا ماشي في السبيطار، انا مزيانه في الصحة الحمد لله. الله يخليك صحيح. والحمد لله. اللي كيقولوا انا في السبيطار، انا ماشي في السبيطار، انا دابا في البلاد ديالي مع السي سيمو وفي الحفلة وصلت عندي مع الناس القصر كبير ومع مع ولاد بلادي. الفتاوي. الصحبة اللي درنا هنا الاشرف حكيمي، شنو قال لك عليه اشرف؟ مزيان. مزيان، كلشي داز مزيان المدينة كلها. وباقي يرجع ان شاء الله الرحمن الرحيم. باقي يرجع القلب. باقي يرجع، باقي يكون الخير في القصر اللي الكبير. كتلاحظوا.